حسبي ولدي يراه عسى سمعنا في تلج بسمتي السكر ارتفع وصوت الأم يا بشار تنوح ويش اللي حصل وصوت الأم يا بشار تنوح ويش اللي قد حصل يا حسرتي يا غنيتي يا للعجب من حادثة صارت وزادت بالكرب هزت جميع الكون وازداد الغضب واستوقدت في قلبنا نار اللهب يا ناسي يا عالم ويا كل العرب ليش انقتل عبد الملك ويش السبب ليش الضعف حقه تصادر وانسلب وفي كل يوم افشاع جريمه ترتكب رحال ابني قد رحال ويدام عن امي كالمطار مثل السيل قد نزل يهل المناصب والكراسي والرتب يثول حال الشعب حال المغترب شعب اليمن من مطلبه اعظم طلب فتح المطر ذي صار مغلق مغتصب في خدمه بدعي كنايا خير رب فرج على شعبي همومه والكرب في ختمها بدعي كنايا خير رب فرج على شعبي همومه والكرب فرج على شعبي همومه والكرب يا ولدي يا للعجب